بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام غزولاتي، سلام دوك الفحلات، دوك الزينات اللي دائما ينتظروا مني الجديد. اليوم حبيباتي غزولاتي الجديد هو غادي نوريكم مشترياتي لهذا العام لرمضان. بالمناسبة نقول لكم كل عام وانتم بألف خير، إن شاء الله يا ربي بلغنا رمضان لا فاقد ولا مفقود لجميع المسلمين يا رب. هذا هما المشتريات اللي زدتهم هاد الخطرة في الكوزينة نتاوعي. كما كنتم تشوفوا طباسه نتاع الفاكهة ونتاع التحلية، بلاوات كذلك الفرن نتاع المسكوته، كذلك نتاع كما نقول لك المملحات. يعني كل هذه الاشياء يعني اللي شريتها وزدتها هاد الخطرة في la cuisine تاعي اللي كانوا خاصيني. يعني كأي مرأة لما يقبل رمضان تحب تزيد شي صوالح اللي خاصينها في la cuisine تاعها. هادو هما اللي شاركتو معاكم. لأول مرة يمر على قناتي اللي هي قناة يوميات صحراوية، يحاول يفعل الجرس ويدعمنا بالجام والاشتراك ليصله كل جديد. هادو هما الصويلحات اللي شريت كانوا خاصيني. كذلك بدلت كما يقول لك بدلت كيقول له هاد تاع القوام. كذلك هاد الخطرة درتها بالماء كلها bleu noir. شريت كذلك هاد les garde-manger ينفعوا الشتا كتشط يعني شوية حلو ولا كذا كيجيو الحرور. كذلك شريت كيسان تاع تاي من هاد النوع عجبوني، ماهيش كبار ماهيش صغار، يجوا للسهرة الرمضانية اللي يحب لاتاي. كذلك كيما هاد البريقة تاني زاد ما كانش عندي، عجبتني يعني في هاد اللون تاع كيما نقول لك le noir، تجي شابة المكيسان كذلك. وعارفين السهرة الرمضانية. شريت كذلك هاد القرعات نتاع ال jus حتى هما ب le noir كما راكم تشوفوا. يعني الطقم نتاعي هاد الخطرة اللي زدته في رمضان يعني كان اللون نتاعو كاملة ب le noir. يعني جاو روعة. كذلك شريت المنظفات كما راكم تشوفوا، وهذا الكافور انا نبغيه بزاف. كذلك هذا الكافور راكم تشوفوه، هذا نعلقه هنا في les couloirs، نعلقه في الطواليت، يعني يطلق ريحه شابه. شريت يعني هادو تاع المنظفات كما تعرفوا، يعني بريليكس، كذلك جافيل، ايزيس، اومو. شريت كذلك عجبوني هاد les nappes نتاع الصينية نتاع القهوة كذلك شابين. كذلك بدلت هاد l'hachoir، جبت وحده اخرى جديدة كما راكم تشوفوا. هذه تسهل عليك كلش، يعني تسهل عليك الخضر، تسهل عليك يعني اي حاجة تبغي تخدمها تسهلها عليك. كما يقول لك لقط شوية من شوية من شوية من هنا. كي كملت شريت هذوك الصوالح، مريت الى السوق ال marché، شريت كذلك شوية نتاع خضرة كما راكم تشوفوا. بقاش كان الصوالح اللي نوجدوه على البكري ونديروه في ال congélateur باش يسهلوا عليا الامور في سيدنا رمضان. يعني كيما الفلفله نبغي كيما نقول لك نبغي نشوطها ونديرها في ال congélateur. عندي كذلك صوالح نتاع الحريره نطحنهم ونرحيهم. هادو تاني زاد القوام كما راكم تشوفوا، هادو التوابل تاوعي كاملة باش نبلاصيهم في دوك كما يقول لك في القواطه نتاعهم. هنايا فلفله شيفلور كيما كتشوفوا، قضية كيما يقولوا حنا نقولوا لها قضية نتاع رمضان، هي ماشي قضية كاع تاع رمضان، mais يعني كيما يقول لك شريت الصوالح اللي انا insistit عليهم باش يعني نوجدهم في ال congélateur باش يخلوا لي شوية الوقت في رمضان. كيما الفلفله تشوطيها على البكري، الصوالح بزاف انا كنديرو في ال congélateur. هنايا شريت كذلك هادو التشين غير تاع ال journée تاعنا حنا. هذه شوية خضر كيما الطماطم كذلك، كنرحيها ونعمرها في الكيسان، تجيني سهلة الحريره. هنايا عندي كذلك شريت شوية ديك اللحم تاع الدجاج، كما كتشوفوا دوك الدجاجات نقبضهم نقطعهم. عندي الحوت نقية ونديره في les garde-manger. شريت شوية تاع كرشه كذلك نقطعوها شوي شوي. كاين تاني زاد الحوت كذلك نقوه. يعني كاع هاد الاشياء كنقطعها ونوجدها ونديرها في les garde-manger، تسهل عليك وقت الصيام، تسهل عليك الخدمة، ماشي كيما اللي تشريها في جديد الحال وتخدمي من ما تلقايش روحك. هادو هما الصوالح كاملة اللي شريتهم. هذه هي القضية اللي غادية يعني كما يقول لك نخدم منها لرمضان ان شاء الله باذن الله. نخدمهم، نقطعهم، نغسلهم ونديرهم في les garde-manger ونديرهم في ال congélateur. هنا كما كتشوفوا الدواره هنايا راني قطعتها، دوك نعمرها في les boîtes نتاعها. كذلك الدجاج نقطعه. هادو هم الاشياء اللي شريتهم. هنايا راني عمرتهم كاملة في هذوك les boîtes ونديرهم في ال congélateur. كل خطره، كل مرة كما يقول لك الواحد، كل مرة ندير شكل، يعني ندير طبق من الدجاج، خطره ندير طبق من الحوت، خطره ندير طبق من الزابا، خطره ندير، يعني كل مرة وكيفاش، يعني يرافق الاطباق الاخرى الرمضانية. يعني حبيت نشارك معكم هذا الفيديو باش تشوفوا يعني اللي وجدته هذه الخطرة سيدنا رمضان. هذه هي مشترياتي اليوم. أتمنى حبايبي يكون عجبكم الفيديو، وإلى فيديو آخر بإذن الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، بدون أن تنسوا دعمي بالجام والاشتراك، وطبيعة الحال لنا لقاء فرجة ممتعة.